السلام عليكم الخوت وتحية عسكرية للجميع. مرحبا بكم في لاشين عسكري 0506. المهم اختاريت انني نبدا يعني واحد تقنية جديدة كيقولوا تقنية سايرويت، يعني تقنية الظل. المهم هذه اختيارات شخصية، ما بغيتش نبان، وكنتمنى هاد الفكرة تعجبكم ان شاء الله. دونك انا يعني باش نحيد عليا بزاف ديال الخدمه ديال المونتاج، اختاريت انني نبان بحال هكا وفي نفس الوقت ندير بتي مونتاج بحال هكا. ومهم والاهم حاجه هو انني ندوي على اخبار وجديد اخبار نادي الجيش الملكي. المهم اول حاجه غنبدا بها واختاريت نبدا بها هو واخا نورمالمون ما خصناش ندويو على هادشي دابا، هو يعني اخبار الانتقالات الصيفيه المقبله ان شاء الله. يعني الحمد لله إدارة الجيش الملكي استعدت مبكرا للانتقالات الصيفية، ويعني بالتشاور مع التونسي المدرب نصر الدين النبي مدرب الفريق العسكري. يعني كاين جوج الأسماء. المهم كاين واحد اللاعب من أولمبيك أسافي، هو يعني عبد الغفور اللاميرات. وصراحه هذا اللاعب هذا كان يعني كانت الجيش الملكي كان عنده واحد الاهتمام باللاعب العام اللي فات، الا ان يعني الصفقه ما كملاتش، ما عرفناش علاش. ولكن يعني باغيين يجيبوا هذا اللاعب من اسيو. صراحه انا شخصيا كيعجبني عنده ما يقول. وكاين واحد اللاعب اخر ولكن يعني على حساب الاعاره، هو اللاعب زكريا اجغلال، يعني ابن مدينة عين عودة، بالمعار حاليا لفريق الاتحاد الإسلامي. صراحة الماتش الأخر ديال فريق الاتحاد الإسلامي، يعني شفت الانديفيديوال ديال زكريا جغلال، ما شاء الله الدري تيقصر. يعني اون فوا كتشوفو كيقيس كورة كتعرف بأن السيد عنده في رجليه تبارك الله. الحمد لله بعدا يعني كنشوف أنا الموسم المقبل إن شاء الله غادي نستافدوا من مواهب جد متميزة من أبناء النادي، خصوصا في مركز وسط الميدان. عندك جوج اللاعبين، اللاعب الاول بلتو هو زكريا جغلال المعار الاتحاد الاسلامي، وكنا كما قلت لكم كنا شفنا كيفاش كان الاسبوع الماضي. وواحد اللاعب اخر هو سليمان البوشقالي. هذا اللاعب كان معنا يعني مع المتدرب بين قوسين داكروز، وكان كيدخلوا هذه من حسنات الرجل صراحه ما نكذبوش على الله، كان كيدخل ابناء النادي. وشفنا سليمان بوشقالي كان كيقدم مستويات جميله مع ليفا. ودابا يعني غنشوفوا دراري باقي صغار، وخصوصا في واحد البوست اللي مزيان وسط الميدان. دابا حاليا عندنا حريمات، عندنا الناجي، عندنا يعني ايتور خان، عندنا زحزوح. دونك عندنا واحد الوفره في هذا البوست، وهذه حاجه مزيانه عفوا. يعني ما حيتنا يعني دوينا على حريمات، فكنطالب اداره النادي يعني بالتعجيل، يعني باش يشدوا العقد ديال ربيع حريمات. هذا السيد هذا باش ما نكونش ما باش نبالغ، ولكن انا بالنسبه لي حريمه تساوي الفرقه، مع احترامي لجميع اللاعبين. راه شفنا يعني كيفاش نعطيكم مثال بسيط، مثلا كونت الرجاء ما كانش حريمات، راه على فار بانت بواحد الشكل اخر. وواحد اللاعب اخر كذلك حتى هو يعني ايتور خان، راه ملي تصاب شفنا كيفاش نصر الدين النبي قال لك في الندوات الصحفيه راه بدات الخطه على ولده يعني. والحمد لله دابا رجع من الاصابه. ما نظنش ان نصر الدين النبي غادي يغامر به في اول مباراه، ولكن الحمد لله بعدا هذا التوقف هذا راه كان مزيان لينا. هادشي مهم، هادشي بالنسبه للانتقالات وبالنسبه للاعبين المعارين. اختاريت ندوي في واحد الموضوع اخر، هو كانت واحد المباراه يعني ديال الاهلي المصري وسيمبا التنزاني. كان المعلق هو عصام الشوالي. المهم هاد السيد هذا راه فوق ما كتكون شي مباراه يعني مهمه وعندها التاريخ، خصوصا في افريقيا، فدائما كيجبدنا بالخير. عصام شوالي دوى على الزعيم، دوى على التاريخ، انفوا دوى على رضا سليم، فمباشره دوى على الجيش الملكي. المهم نخليكم مع شنو قال. الموسم الماضي كان بطل الدوري المغربي مع فريق الجيش الملكي، يحصر على الفار بعد ايام انعجاب وسنوات انعجاب. رجع الجيش ليضرب بقوه الموسم الماضي الدوري، والموسم الحالي ايضا في طريق البطوله.
تحية كبيرة لعصام الشوالي المعلق الكبير، السيد تبارك الله راه موسوعة في التعليق ما شاء الله عليه. في موضوع آخر اختاريت ندوي على الجمهور العسكري، خصوصا واحد الفئة اللي ما كيدويش عليها حتى شي واحد، ما عرفتش علاش. وصراحة الدراري هادو راه تبارك الله ما شاء الله، الخدمة اللي تيديروا، الطريقة باش كيكتبوا لي ستاتيو ديالهم، يعني هما يعني كوفيتشي جونيور، يعني الدراري باقي صغار. صراحة أنا كنشوف الخدمة ديالهم، تدخلوا الخوت عندهم في الفيسبوك دايرين سمية ديال كوفيتشي جونيور، أنا نخليها لكم في الديسكريبسيون. مثلا آخر حاجة لاحوها يمكن هي ولا غالب إلا الله، دوا على فلسطين. المهم من غير هاد الأعمال هادو كيديروا، عندهم أعمال كتيرة وزوينة وتبارك الله ما شاء الله عليهم. كنتمنى لهم التوفيق في المسار ديالهم. كذلك يعني المجموعتين الأطر عسكري لا بلاك ارمي داروا واحد الاجتماعات مؤخرا، وهادشي بحد ذاته مزيان في الأحياء ديال العاصمة، يعني باش يعني يجمعوا الشمال وشكون عاوتاني يعني كالرابط يعني ديال الاخوه. هو اصلا حنا خوت الحمد لله، يعني ما كاين حتى شي مشكل، هو المكارض الله يهديهم هما اللي دائما كيجبدوا الصداع. والمشكل هو انه دائما كيكون كيكون هاد الشنآن تيكون دائما في واحد الوقيته اللي حساسه بزاف، اللي كتكون فرقه في الطور. ما فهمتش واش هادشي مستهدف، واش هادشي يعني مصيفط لهم شي واحد، حيت حنا الحمد لله راه نقدر نقول لكم حنا جوج الزوطات الوحيده في المغرب اللي ما كنعيشوش صراعات، كندوي على الاعضاء وكندوي على نوايا، ما كندويش على اي واحد. حنا ما عندناش يعني مشكل سواده ما حد الغايه واحده هو تشجيع الجيش الملكي، فالحمد لله. كنتمنى ما نعاودش نشوفوا بحال ديك المناوشات في المواسم المقبله ان شاء الله. خصنا نخدموا على الامر الخوت، لانه مستقبلا يعني كتسنانا واحد الاستحقاقات كبيره من ناحيه الفريق، من ناحيه المدينه، من ناحيه يعني الملعب كذلك اللي غيتبنى دابا. يعني صراحه اشغال البناء ديال المركب مولاي عبد الله كتمشي بواحد الوتيره سريعه بزاف، خدامين هاد الناس ليلا نهار دون توقف. يعني كما قلت لكم في الفيديو السابق، فهاد التيران هذا غيتشكل من 3 ديال الطوابق، وهذه غتكون يعني سابقه في المغرب. ما كاينش شي تيران في المغرب اللي فيه 3 ديال الطوابق. الاشغال كما قلت لكم بدات الان، وخدامين دابا كيصاوبوا يعني في المقاهي والمطاعم في اي بي، يعني ديال الضيوف الكبار والشخصيات. الطاقه الاستيعابيه ديال هذا الملعب هي 84,000 متفرج، فالحمد لله غتكون عندنا واحد التحفه في مدينه الرباط، وهذه حاجه كبيره بزاف. ودونك حتى حنا خصنا نواكبوا الحدث ونكونوا في المستوى. موضوع اخر اللي بغيت نوي عليه هو موضوع ديال 15 مليون، فضيحه 15 مليون لحد الان الخوت باقي الجامعه ما خرجاتش بواحد يعني ما خرجاتش يعني بواحد العقاب. ما فهمتش انايا الا كانت هذه الفضيحه هذه عاقبه فقط الراشي، فما بالك بالمرتشي. يعني زربوا على الحكام، يعني قالوا باللي يعني وقفوهم هذه الحياه. ف يعني كاين حتى مطر كبير من رئيس الجامعه السيد فوزي قجع في هذا الملف هذا، ما عرفناش علاش. يعني كنا كان مثلا طرف نادي اخر من غير الوداد او الرجاء، لان هاد الجوج محميين، كنا غادي نشوفوا عقوبات على جناح السرعه. ما فهمتش علاش. حنا عطينا مثال لايطاليا، يعني البلد يعني كانوا وقعوا يعني بحال هاد البلان هذا في ايطاليا، يعني سنه 2006 على ما اعتقد. وكانوا بزاف الفرق اللي تورطوا في هذا الشيء هذا. على سبيل الذكر يعني كاين يوفنتوس، فيورنتينا، لاتسيو، ريجينا، يعني الفرق كامله تثبت التورط ديالها في يعني في هذه الفضيحه هذه. يعني حتى يعني الجامعه ديال ايطاليا من بعد التحقيقات وصلوا يعني بزاف ديال التسجيلات المكالمات الهاتفيه مع عدد من الحكام اللي تبت في حقهم التورط في هذه الفضيحه هذه، وما عقلوش عليهم الخوت. يعني في الكاتشيو هبطوا النوادي الدوزيام سيري وعاقبوهم. والغريب في الامر هو ان يعني في نفس العام في 2006 ايطاليا ربحت اغلى كاس، هو كاس العالم
هذا الشيء ماشي يعني ضعف من الدولة، ولكن يعني بالعكس هذا زادهم يعني زادهم واحد السمعة، وغادي تكبر يعني الدولة بتطبيق القانون. فإلى الجامعة سكتت على هذه المهزلة هذه، ف دونك علاش حنا غادي ننافسوا؟ المنافسة الشريفة ما كايناش، وتكافؤ الفرص ما كاينش. شفنا دابا غير يعني الويكلو اللي عطاونا 6 المباريات، وشفنا في يعني حنا مع الحق، حنا مع القانون. يعني هو كانوا مناوشات سيفغي، وما نقولوش حنا ما كنستحقوش الويكلو، ولكن يعني ملي شفنا يعني التقرير ديال المندوب ديال مباراة الجيش الملكي اولمبيك اسفي، فشفنا يعني قال في التقرير انه كاين هناك كراسي، رشق بين الكراسي، في حين ان ملعب قنيطره ما فيش كراسي اصلا. وشفنا هذا المندوب هذا يعني درنا ليه واحد المهم درنا له المتابعه، شفنا شكون هو واش كيدير. شفنا بانه كيشجع الفريق الاخضر، وهذه يعني حاجه باينه، في حين انه التقرير ديالو خصو يكون حيادي، وما خصهاش تكون يعني ما يغلبش عليه الانتماء والعاطفه. دونك هذا كيتسمى شاهد زور كما خلاتها بلاك ارمي، وخصها تكون متابعه قانونيا. خصو تحيد لينا هذا الويكلو، لانه كاين كذب وبهتان في التقرير. هذه الاولى، ولحد الان باقي ما عرفناش يعني المهم عرفنا بالاداره يعني ذات الاستئناف. شوف واش يعني غادي ينقصوا لينا الويكلو، واش غادي يحيدوهم. ولكن ملي جينا شفنا البرمجه عفوا، يعني شفنا المباراه ديال المغرب الفاسي بدون جمهور ويكلو، دونك حنا ما عرفناش شحال من مباراه عطانا ويكلو لحد الان. كاينين 6، وهذا الشيء يعني ظلم مجحف في حق الفريق. الفريق محتاج للجمهور ديالو، خصوصا في الضربيه الحساسه. دونك هادشي اللي كاين، وحنا مازال كنتسناو يعني كنتسناو القرار من الجامعه شنو غادي تخرج. وهادشي ما خصوش التماطل، يعني تعطلوا بزاف، وهما كيحطوا في واحد الموقف، كيحطوا راسهم في واحد الموقف محرج بزاف. فهادشي اللي كان اخوت. كنتمنى تكون منافسه شريفه مستقبلا، لانه كما خلا قديوي راه شرسه وماشي شريفه. كنتمنى يعني الجيش الملكي يحصد الاخضر واليابس بمعنى البطوله وكاس العرش حاليا، باش يعني باش نزيدوا في البالماريس ديالنا ان شاء الله. دابا المباراه الجايه ان شاء الله كونتر الوداد في البطوله كلاسيكو. الوداد الجريح يعني خصنا يعني نستغلوا جميع الظروف الممكنه باش يعني نسلقوا يعني سلم ترتيب. و انا ما كرهتش صراحه يعني نديو البطوله مبكره ان شاء الله، باش باقي الدورات ندخلوا ليسبار ديالنا حتى هما ننتقلوا مع الفرقه شويه بشويه، وكذلك نركزوا في كاس العرش. حاجه اخرى ما دويتش عليها هو يعني ما فهمتش حنايا لي فار ما لعباتش شهر وزياده، فهذه طامه كبرى في البرمجه، وهذه كتضرب لك المنافسه الشريفه عرض الحائط. فالجيش الملكي خاصهم يعني ما خصناش نقصوا شهر على غير الفرق الاخرى، راه كلشي لعب دابا، راه تقريبا راه قربوا يوصلوا الربع، فحنا باقي حتى ما لعبنا حتى ماتش واحد. هذيك الفارق ديال 72 ساعه قانونيه راه بركان، راه كانت عندنا حنا ما فهمتش علاش ما لعبناش في وسط السيمانه. حيت حنا العام اللي فات كنا لعبنا على 4 الواجهات اللي كان معنا داكروز، كانت عندنا بطوله كاس العرش كوب داراب الكاف، ومع ذلك ما رحموناش الخوش، ولعبنا يعني في كل ماتش كل 3 ايام ماتش. وهادشي دويو عليه في لي راديو، دويو عليه شحال من وسائل التواصل، ومع ذلك ما بكيناش، ما قلنا والو. دونك هادشي اللي كان اخوت باش ما نطولش عليكم. كنتمنى هاد الفكره تكون عجباتكم، نتلاقاو ان شاء الله فيديو اخر ان شاء الله.